يا 100,000 أهلا وسهلا في حلقة جديدة من أبو العريف. يا صاحبي في لحظات في التاريخ بتبقى شبه الزلزال، الأرض شكلها ثابت بس أول ما تتهز بتغير خريطة قارات ودول وشعوب والعالم يفضل يهتز لسنين بعد كده. حرب الخليج كانت واحدة من اللحظات دي، مش حرب عادية، ده كان فيها صدام والسعودية والكويت وإيران وأوبك والولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي، والاتنين دول لازم يكونوا موجودين. عارف ليه؟ لأن احتلال الكويت كسر قواعد اللعبة لأول مرة من الحرب العالمية الثانية. دولة بتبلع دولة من جيرانها وتهدد خطوط التجارة العالمية، وكمان بتهدد 40% من احتياطي النفط على الكوكب. ده بقى مش خلاف سياسي، ده زلزال جيوستراتيجي. الاتحاد السوفيتي على قد ما هو كان ضعيف لكن برضه مش عايز الشرق الأوسط ينفجر، خصوصا وهو عنده نفوذ في العراق وإيران وسوريا، ولأن أمريكا كانت عايزة غطاء عالمي مش حرب منفردة. أمريكا مع بوش الأب كانت عايزة تعمل تحالف دولي وقرار من الأمم المتحدة وتدخل شرعي قدام العالم، فاللي هيديك الشرعية دي مين؟ الاتحاد السوفيتي. الاتحاد السوفيتي اللي عنده فيتو في مجلس الأمن، وبالتالي السوفيت صوتوا لصالح قرار الحرب ضد العراق، ودي أول مرة تحصل في تاريخهم. كان شيء مستحيل يحصل قبل كده في زمن الحرب الباردة. بس العالم كله داخل الملعب، وقبل ما يحصل الانفجار ده في قصة كبيرة اتبنت ورا الكواليس، قصة لو فهمتها هتفهم ليه العراق انهار بعدها، وهتفهم ليه المنطقة لحد النهاردة لسه بتدفع الثمن. ركز واربط الحزام. تخيل انك تدخل ماتش 8 ساعات وتطلع منه متكسر ومتدغدغ، وبعدين حد يجي لك يقول لك يلا نلعب ماتش تاني. وهو ده بالظبط اللي حصل مع العراق بعد حرب ايران من سنة 1980 ل 88. الحرب دي كانت اطول من الحرب العالمية الاولى نفسها. العراق خرج من الحرب دي ازاي؟ ديون ب 80 مليار دولار وبنية تحتية واقعة واقتصاد مضروب وجيش ضخم لكنه مرهق، وصدام كان شايف نفسه منتصر وعايز مقابل، شايف ان الخليج لازم يعوضه. العراق حمل بوابة الشرقية للأمة العربية كلها، لكن الخليج كان شايف حاجة تانية خالص. هنا بقى لازم نمسك ورقة وقلم ونحسب. قبل غزو الكويت العراق كان عنده واحد من أكبر الجيوش العربية في التاريخ الحديث، بإجمالي 950 ألف جندي، حوالي 500 ألف على الجبهة، 450 ألف في الاحتياط، و4000 ل 4500 دبابة سوفيتية طراز تي 55 و62 و72، و2800 مدرعة، وكمان أكتر من 3000 مدفعية، وحوالي 700 طيارة حربية، وقوة بحرية صغيرة كده على قدها 5000 جندي بس. لكن رغم الضخامة ديت الجيش كان مرهق ومعداته استهلكت في حرب 8 سنين مع ايران، فالجيش كان ضخم على الورق ومش جاهز لحرب عالمية، وده اللي هنعرف قيمته بعدين لما الدنيا تولع. العراق كان محتاج سعر البرميل يبقى عالي علشان خاطر يقدر يسدد ديونه، وحسب بيانات الوكالة الدولية للطاقة وجداول تحليلات النفط في اواخر الثمانينات سجل سعر برميل النفط انخفاض ل 12 و14 دولار، ولم يرجح ان السبب غير زيادة الانتاج من بعض اعضاء الاوبك خصوصا السعودية والكويت، ودي كانت واحدة من أسباب أزمة العراق الاقتصادية وكمان سببت له كارثة. ولما صدام شاف إن الكويت بتسحب نفط من حقل الرميلة زاد الغضب. هل السرقة دي كانت مؤكدة؟ جزء فيها صحيح وجزء مبالغ فيه، وعلشان نفهم حقل الرميلة بيمتد عبر الحدود، الجزء الجنوبي للكويت والجزء الشمالي للعراق. النوع ده اسمه حقل حدودي كروس بي اوردر اويل فيلد، ومن الطبيعي إن أي إنتاج من ناحية واحدة بيأثر على مستوى الضغط في الناحية التانية، وده بيخلي العراق يعتقد ان الكويت بتسحب اكتر من حقها. لكن المهم ان الشرارة دي كانت موجودة ومحدش طفاها. الاسعار ارتفعت والرواتب اتضاعفت والبطالة زادت والجيش مرهق والبلد كلها على وش انفجار. صدام ساعتها حس ان مفيش حل غير ضربة كبيرة ترجع الهيبة وتفتح باب فلوس وترجع شعب ورا. بس الخطوة دي زي ما هنشوف انقلبت على صدام بدل ما تنقلب على خصومه. 25 يوليو 1990 قبل الغزو باسبوع السفيرة الأمريكية أبريل جلاسبي بتقابل صدام والوثائق بتقول أمريكا ليس لها رأي في النزاعات العربية أو خلافكم الحدودية مع الكويت، ومن ضمن المحادثات جت سيرة مصر. جلاسبي بتقول إن هي قضت 4 سنين في مصر جميلة جدا، وصدام حسين بيرد عليها ويقول الشعب المصري شعب طيب وعريق، يفترض بأهل النفط مساعدة الشعب المصري لكنهم لائمون إلى أبعد الحدود، ومن المؤلم الاعتراف بذلك، لكن العرب يكرهون بعضهم بسبب جشعهم.
المهم صدام فهم ان جلاسبي بتقول له اعمل اللي انت عايزه. امريكا بعدها قالت احنا اتفهمنا غلط ولا ايه؟ بس ليه الكويت بالذات؟ في تاريخ حدود قديم، احساس ان بريطانيا فصلت الكويت ظلم عن العراق، وكمان حاجه العراق لمنفذ بحري وموارد ضخمه في الكويت، وغير اتهام الكويت ان هي خنقت العراق اقتصاديا، وكل ده فوق غضب متراكم من ايام الحرب الايرانيه. قبل 2 اغسطس ب 48 ساعه اقمار الصناعيه رصدت تحركات الجيش العراقي، والكويت بعتت تحذيرات لمصر والسعوديه. على راي المثل في الفرح منسيين وفي الحزن مدعيين، لكن كل الناس قالت مستحيل ان صدام يعملها، لانها خطوه مش بس خطيره، دي خطوه بتستدعي امريكا والغرب والاتحاد السوفيتي. لكن صدام كان شايف انها ضغط بسيط مش نهايه العالم. وهنا يا صاحبي لازم نقف، ان الجاي اعمق واخطر. ازاي يتكون اكبر تحالف عسكري في تاريخ البشر، وليه مصر كان ليها دور محوري، وخطة امريكا للتحرير. اول مرة العالم يشوف حرب بتتذاع لايف على الهوا.